أم وولدين مصابين بالسعال الجاف. هذه الرسالة وصلتنا من متابعة مشكورة لواحدة صاحبتها. طبعا السعال الجاف سواء عند الأطفال أو عند الكبار، هلا بنحكي السعال الجاف، أنا بفهم من الموضوع إنه هو مجرد سعال جاف، يعني بنسعل ومع عملية إثارة للجهاز التنفسي، وهذا اللي بيسبب السعال. يعني الإثارة ممكن تكون يا إما تلوثات في الجو، يا إما تغير حراري، يا إما رائحة غير جيدة ممكن تشموها، يا إما التدخين سبب رئيسي للكحة الجافة. وهذه بسيطة وممكن علاجها بشغلات بسيطة، هلا بحكي لكم عنها. بس إذا كانت القحة موجود معها بلغم، البلغم اللي هو السائل أو اللعاب اللي بيصير فيه تكونات وتقرحات ممكن، أو تغيير للشكل أو تغيير للون تاع البلغم. إذا شفنا البلغم ريحته مش كويسة، في هاي الحالة في عندنا التهابات في الرئة. إذا شفنا البلغم في بقع من الدماء، في هاي الحالة في عنا مشاكل داخلية في الرئة وبطلع مع البلغم. إذا شفنا البلغم على بني شوية أو على صفار أكثر من اللازم ولزوجته شوية بتكون أكثر من اللازم، اللزوجة يعني مش سلس، في هالحالة في عنا مشاكل تانية. خلينا نحكي إذن على شو الطرق العلاجية الأسهل لمرأة أو بنت 25 سنة مع بناتها 5 سنين إنهم يتخلصوا بشكل سريع من السعال الجاف، اللي هو بس سعال جاف. في هاي الحالة بنجهز لنا مشروب ساخن، يعني بدنا نغلي المية ونحطها على الزنجبيل، نبقى عاملين شريحتين، افضل شيء الزنجبيل الفريش اذا موجود، مش موجود الجاف. وبناخذ ملعقة من الزنجبيل، ملعقتين لكل كاسة، ملعقة يعني. وبنحط في بريك الزنجبيل، بنحط في البريك نفسه من اي اعشاب موجودة عندكم في البيت متاحة. يعني اذا موجود عندكم الريحان حطوا لكم شوية ريحان، اذا موجود عندكم الروز اللافندر او الخزامة حطوا اللافندر، حطوا النعناع الناش، الافضل شيء الاخضر. حطوا الزعتر كويس كتير، وخصوصا الزعتر البري اللي الاوريجانو اللي رائحته لحالها بتعمل على توسيعات كامله. فهاي مشروبات مقدور عليها، ممكن نعملنا بريك شاي كبير ونخليه بشكل ساخن. غير الاعشاب هذه ممكن تاخذوا كمان اللي حيساعد كتير اللي هي الليمون. يعني هاي الاعشاب نفسها قبل ما تاخذوها مشروب الاعشاب ممكن تحطوا عليه ليمون، ولازم تحطوا عليه نص ملعقة من العسل على كل كاسة ممكن تشربوها، او بتحطوا على بريك كامل ملعقتين 3 من العسل الجيد. افضل انواع العسل من الجبال او من الزعتر او من المناطق اللي فيها الاعشاب البرية هذه. ففي هاي الحالة بتاخذوا خصائص عسل مع نكهة، خلينا نقول الزعتر ولا النعنع ولا الليمون ولا البرتقال، فانتوا بتاخذوا دواء صافي. المهم بندخل في هالمية هذه وبندخلها على الحمام. نبقى مجهزين حمام بخار، بتستخدموا في حمام البخار يعني بتجيبوا لكم شيء لتسخين المية، لانها المية تسخن وتطلع بخار. اي شيء، براد شاي على الكهرباء او اي شيء بس يكون امن، بتحطوه في الحمام. وبتجيبوا الاعشاب هذه اللي ذكرناها، نفس المبدأ، بتحطوها مع المياه في الحمام، وبتضيفوا عليها كأس من الخل وكأس من الملح الطبيعي أو كأسين من الملح الطبيعي على التبخيرة هذه الداخلية في الحمام. وبتفوتوا على الحمام يعني المرأة مع البنات، وبتضمنوا انه في تهوية كويسة وفي امان وفي كذا، وبتبلشوا الجلسة العلاجية هذه اللي هي عبارة عن فقط ان نقعد بملابس مريحة، يعني شراشف قطنية او ملابس مريحة نغطي جسمنا فيها، ونقعد في حوالين هالتبخيرة هذه فقط. وهالبخار اللي طالع مشبع بكل هالاعشاب هذه اللي بدها تنظف الجيوب الانفية، تبلش من الجيوب الانفية من الفم
ومن البلعوم وتنزل للرئتين لداخل الحويصلات الهوائية مع الشهيق والزفير اللي بنضلنا ناخده داخل الحمامات. طبعا اضمنوا انه في تهوية، بلاش تنخنقوا بعدين. هلا اثناء جلوسنا بدنا نعمل جو هيك تمارين، يعني مع اطفال صغار هدول 5 سنين، فبدنا نقول لهم ارفعوا ايديكم لفوق ونفخوا، ونزلوا ايديكم لتحت ونفخوا، نفخوا من ثمكم، اطلعوا لفوق، خذوا نفس ونفسوا، وانتم مطلعين ايديكم لفوق اعملوا الحركات هذه، ارفعوا ايديكم وهزوا ايديكم شوي وردوا انزلوا. ونضلنا على هالتمارين التنفسية بشكل جماعي مع الاولاد، هي المرأة والولد والبنات او انتم لحالكم، وتعملوا التمارين التنفسية اللي هي التبخيرة. خلصنا من هاي التبخيرة، طبعا المياه هذه اللي كانت اللي غلينا فيها وحطينا الملح وكذا لسه بناخدها معنا برا. هلا بتصير العمليات الخارجية. العمليات الخارجية بدها تبخيرة خارجية، يعني نفس المياه هاي اللي غليناها وحطينا عليها الأعشاب، فقط حطوها على البشكير، بللوا البشكير في المياه هذه اللي فيها خل وفيها مياه ساخنة وفيها ملح وفيها الأعشاب هذه كلها، من نعنع، من زعتر، من بابونج، من ينسون، من الأوريغانو، من اللافندر، من أي أعشاب موجودة عندكم. فهاي صار عندي تبخيرة. هذه التبخيرة بشكل هدافي بحطها على صدر الطفل، على بطنه لمدة 10 دقائق. نفس الشيء ممكن احطها على ظهره لمدة 10 دقائق، ربع ساعة. هذا حيعطيه تليينات كاملة وترطيب للجهاز التنفسي كله، وتفتيح الجيوب الأنفية، وسلاسة أكثر في عملية أخذ الشهيق والزفير، وتخفيف حدة هذه التأثيرات اللي بتكون في الشعيبات الهوائية اللي بتؤدي لموضوع الكحة. خلصنا من هذه التبخيرة. ممكن نحطها على راس الطفل، ممكن تحطه على ركبتها، ممكن نحطه بالطريقة هاي وناخذ شهيق وزفير من هالبخار هذا اللي موجود وطالع من البشكير. في هاي الحالة بنستخدمه لأكثر من شيء، من شغله. وكمان يعني ما دام بدكم تحطوه على صدركم، اكيد حتنظفوا كل المناطق الصدريه من تحت الاباط. هاي لازم يتم تنظيفها كل ساعه في البشكير هذا. يعني بس تحطوا المياه الساخنه شويه وتمسحوا من الامام تحت الاباط، الظهر، الرقبه، هاي المناطق كلها كل ساعه، لانكم بدكم الطفل يعرق، بدكم الطفل يرتاح في تنفسه. خلصنا من هذه العمليه، بدنا نجيب زيت. جيب زيت زيتون، اقل ما فيها زيت زيتون موجود ومتوفر. اذا في عندكم زيت نعنع كويس، زيت زعتر كويس، بكميات بسيطة تنحط وتنخلط مع زيت الزيتون، وتعمل عملية المساج اللي هي دهن لها الزيوت هذه على المنطقة الصدرية ومنطقة تحت الأباط والمنطقة الظهر للأطفال وللكبار. دهنة الزيت هذه مرة لمرتين في اليوم، يعني الفترة الصباحية لأنه بيكون في خشونة كتير، هذا حيريح. والفترة المسائية في هاي الحالة انتم بتناموا أفضل، والجهاز التنفسي بيكون مفتوح أكثر، وبترتاحوا في نومتكم. وهذا جزء كبير من العلاج لإراحة الجهاز التنفسي. وبتاخذوا تبخيره كمان من هالزيوت، ما احنا حطيناها على صدرنا، يعني رطبنا الصدر، رطبنا العضلات، وهاي الزيوت بتضلها تعطي تبخيره وريحه اثناء الليل اللي اتنفسها. الشغلات اللي بدها تساعد كمان، طبعا الغرفة بدها تكون مهوية، باردة نوعا ما، مش حارة، لأنه يعني تكون 20-25 درجة مئوية درجة حرارة الغرفة. يكون في الروائح العطرية هذه، سواء نعنع، زعتر، هاي كلها الأعشاب، بابونج، هاي اللي بتفتح الجهاز التنفسي واحنا نتنفس، وبتعقم الهواء. ويستحسن تحطوا لكم 2-3 صحن من الملح في هالبيت، في عندكم في غرفة النوم. الملح كويس ووجوده كويس، والتبخير اللي بتطلع من الملح كويسة. يعني لما الهواء يكون مشبع في الملح ويدخل وتتنفسوا هواء مع ملح، انتوا في هاي الحالة بتعملوا تنظيفات سريعة
وبتضمنوا انه ما في فيروسات حتكون فيها الهواء هذا. فهذه يعني إذا بتعملوا هذه الأمور أكيد حتتحسنوا وبشكل كبير من مشكلة السعال الجاف. السعال الجاف البسيط. شغلات تانية بدها طرق تانية وبدها تدخلات طبية تانية. احنا بنحكي عن شغلة بس السعال وشو الطرق السريعة لتخفيفه. شكرا لكم، تحياتي لكم، سلامات. دكتور محمود الصوص، علاج طبيعي وتأهيل.